إضافة تأثير ضرر على ال M4 الجوكر واستعراضها بشكله الجديد. بالإضافة يا جماعة رح نستعرض الصندوق المميز القادم. تابع معي الفيديو لتعرف كل التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم اخواني؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. بالبداية خلينا نصلي على الحبيب محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بهذا الفيديو يا جماعة رح نستعرض ال M4 الجوكر الجديد والتحديث اللي رح يكون عليها. يا جماعة رح يكون في إلها تأثير ضرر طبعا مع ال mode القادم. بالإضافة رح نستعرض سلاح الصندوق المميز القادم القابل للتطوير. فربي يسعدكم. بالبداية إذا ما كنت مشترك بالقناة وعم بتشاهدني لأول مرة، ربي يسعدك، روح اشترك بالقناة وفعل زر الجرس على الجميع، وادعمني بزر ال like وتعليقك الجميل من أي بلد عم بتتابعني. وقبل ما نبدأ يا جماعة طالب فزعتكم على حسابي التيك توك. عملت حساب تيك توك جديد يا جماعة، حسابي القديم حذفته وما عاد أنشر عليه بسبب عدة مشاكل على ال explore، يعني كل ما نزلت فيديو ما بيصعد لل explore وما بيظهر. فعملت حساب جديد، طالب فزعتكم بهذا الحساب. راح اترك لكم رابط الحساب بشكل مباشر عن طريق التعليق المثبت، بإمكانكم توصلوا له بشكل مباشر. بالإضافة يا جماعة راح اترك اسم الحساب بالشاشة، كمان بإمكانكم عن طريق البحث بتوصلوا له بشكل مباشر. فروحوا تابعوني على التيك توك، كمان بنشر عن السلام عليكم تسريبات بعد ما سريع، بإمكانكم تشوفوها إذا كنتوا من مستخدمي التيك توك. ربي يسعدكم، روحوا اشتركوا بالحساب وخلينا نوصل لل1000 متابع لحتى نفتح live على التيك توك ونعمل فعاليات ونلعب رومات مع بعض كل يوم. فبنتظر دعمكم على الحساب، واللي بيجي من هذا الفيديو يكتب لي تم بالتعليقات جيتك من اليوتيوب. فربي يسعدكم، روحوا اشتركوا بالحساب الجديد وفرجوني دعمكم وانتو قدها. يلا سوا نبلش على أهم التسريبات اللي رح تكون معنا. ومثل ما حكيت يا جماعة رح يكون عنا بالتحديث القادم 3.6 رح يكون في عنا إضافة تأثير ضرر لل M4 الجوكر، ورح تكون mythic. مثل ما نكون شايفين حاليا التطويرة من 7 تطويرات وما هي mythic. فبالتحديث القادم 3.6 يا جماعة رح يكون في عنا إضافة تأثير الضرر، والتأثير الضرر يعني بصراحة رح يكون جدا رهيب. مثل ما نكون شايفين عنا ال M4 الثلجية، مثل ما نكون شايفين على ال level 6 رح يكون في عنا تأثير الضرر، وأيضا بتوقع رح يكون على ال M4 الجوكر بال level 6. فاكتبوا لي بالتعليقات مين عنده ال M4 الجوكر max. فرح يكون عنا level جديد. بالنسبة لتأثير الضرر يا جماعة رح استعرضه مثل ما نكون شايفين رح يكون عنا بهذا الشكل. صراحة يا جماعة ببجي موبايل بهنيها على هي الحركة الكتير مميزة. يعني ال M4 الجوكر كان مظلوم جدا من ناحية انه ما له تأثير ضرر، وانا كنت متوقع يا جماعة انه يكون في تأثير ضرر لل M4 الجوكر خلال الايام القادمة، وحكيت بفيديو سابق قصير انه رح يكون اكيد تعديل على هذا الموضوع ورح تكون mythic. طبعا مثل ما نكون شايفين التأثير رح يكون بهذا الشكل. فاكتبوا لي رأيكم بالتعليقات عن هذا التأثير وشو رأيكم فيه. بصراحة كتير فخم، يعني في له شوية ضوء مثل ما نكون شايفين اللون الأبيض، بالإضافة للحركات والعلامات الخاصة بال M4 الجوكر. مثل ما نكون شايفين يا جماعة رح يكون في عنا هذا التأثير بهذا الشكل، الحركات الخاصة بال M4 الجوكر، ورق اللعب مثل ما نكون شايفين. فاكتبوا لي بالتعليقات هي الحركات الرسمات الموجودة على تأثير الضرر شو اسمها عندكم بكل واحد وبلده. مثل ما نكون شايفين الدبانة مع الدينارية راح يكونوا، يعني بصراحة التأثير كتير رهيب. فأنتوا شو رأيكم؟ اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات عن هذا التأثير وهي التحديثة. بالنسبة للصندوق المميز القادم يا جماعة، مثل ما حكيت بفيديو سابق يا جماعة على القناة، نزلت فيديو قصير، اللي متابعني على القناة بشكل صحيح وبشكل مستمر، حكيت بفيديو سابق انه راح يكون عندنا بالصندوق المميز القادم ال sniper جبروت الفرعون راح يكون موجود بالصندوق المميز القادم. صراحة ال skin جدا رهيب، ال kill message كتير متعوب عليه، وال sniper هذا يا جماعة نزل ب mode الفراعنة. طيب سؤالي يا جماعة، بأي mode؟ ال mode الأساسي الأول ولا ال mode الثاني للفراعنة؟ اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات عن هذا ال skin وكم صندوق جمعتوا لهذا الصندوق، وهل رح تفتحوا عليه ولا لا. صراحة ال skin جدا رهيب ومتعوب عليه. اخواني حبايبي، كانت هي اهم التسريبات اللي رح تكون معنا بالتحديث القادم وال mode الجديد 3.6. طبعا يا جماعة بالنسبة للفيديو لسه ما انتهى، رح اترك لكم فيديو game هيك على الخفيف، فاللي بيحب يتابعه للاخر يتابعه ويكتب لي تم، وادعمونا يا جماعة بالتعليقات واللايكات، يعني ما بكلفوا شيء، ف like للفيديو وتعليقكم الجميل، ودمتم بخير وسلام. اخواني حبايبي، وصلنا لنهاية فيديو اليوم. بشكر كل اللي تابعني لهي اللحظة، وما تنسوا تدعموني بالتيك توك لنوصل لل1000 مشترك لحتى نفتح لايفات ونعمل فعاليات ورومات سوا. ربي يسعدكم، ما تنسوا ال like للفيديو والاشتراك بالقناة. دمتم بخير، سلام.